Bonjour chers élèves, j'espère que vous allez bien. Alors on se voit dans une autre vidéo, après les trois premières vidéos que j'ai faites. Alors j'ai fait la première vidéo qui parlait des cadres référentiels, par la suite la deuxième vidéo qui parlait de la présentation générale de la boîte à merveilles, et par la troisième vidéo il s'agit des personnages. Alors je fais le cadre référentiel, la présentation générale et les personnages. Alors c'est obligatoire tu fais les trois premières vidéos, tu vois de la vidéo, c'est obligatoire, sinon ما غادي تفهموا والو. يعني ضروري تشوفوا les vidéos اللي من قبل. Alors, هنايا في هاد la vidéo on va essayer de parler comme vous voyez du schéma narratif. Alors كما قلت لكم ديما ورقة وستيلو وضروري c'est obligatoire de prendre des notes ضروري prenez des notes يعني الحاجة اللي ما فهمتوهاش بيان سور إلا حطوها في كومونتير وغنحاول نجاوب عليها في لاباج بيان سور و سور لاشين سي لا ميم شوز. الوغ اللي عنده شي واتساب شي فيسبوك شي حاجة يحيدها يعني تكونسونطرا مع لا فيديو. إلا كنتي غتفرج في لا فيديو بالطريقة باش كتفرج في لي فيديو تاع يوتيوب تو سا راه ما غاديش تستافد. باش نكون معاك صريح يعني سي اوبليغاتوار تركز، واللي ما شافش لي 3 بروميير فيديو يدخل يشوفهم. الوغ نبداو على بركة الله. الوغ اوجوردي اون فوا لو شيما ناراتيف يعني الخطاطة السردية تاع لا بواط ميرفي اللي غادي تعاونكم في لا كومبريهنسيون تاع ليستواغ. Par la suite, on va voir les événements essentiels. Il y a la situation de passage et la compréhension bien sûr de l'histoire. Alors, maintenant, la vidéo, on va commencer. Alors, comme vous savez, le schéma narratif se compose de la situation initiale, l'élément perturbateur, les péripéties, le dénouement et la situation finale. Alors, la situation initiale de notre histoire, du roman autobiographique écrit par Ahmed Sfray en 1952 puis en 1954, La boîte à merveilles, il s'agit de كما كتعرفوا لا سيتوياسيون انيسيال كتكون يعني الوضعيه الاولى كتكون فيها واحد الكاركتيريزي باغ ليكيليبر، يكون فيها التوازن، ما يكونش فيها المشاكل، واهم حاجه كتكون فيها هي لا بريزونطاسيون دو كادر سباسيو تمبوريل اي لي بيرسوناج، كنقدموا فيها المكان والزمان والشخصيات، هادشي اوبليغاتوار. الوغ لوتور ناراتور بيرسوناج. الوغ كنهضروا على هنا اوتور ناراتور بيرسوناج يعني الكاتب الراوي والشخصية، يعني لأنه سي ان رومون أوتو بيوغرافيك يعني تاع السيرة الذاتية. الكاتب كيساوي الراوي كيساوي لو بيرسوناج، يعني سيدي محمد هو الراوي وأحمد الصفيري راه سيدي محمد سي لا ميم بيرسون، نفس الشخص. الوغ في افيك سي بارون عايش مع الآباء تاعو في دار الشوافة في زنقة النوالة في لا فيل دو فاس، هادشي راه عرفتوه بيان سور. الوغ هي انو بيرتورب سا في اوروز، حتى حاجه ما كتخسر ولا ما كتجهز الحياه تاعو السعيده. il vit une vie heureuse. Cette phase occupe une place très importante dans le récit. alors هاد المرحله كتشد واحد الجزء كبير في القصه. علاش؟ لانه من شابيتر 1 حتى للشابيتر 8 عندنا يا با دو بروبليم، يا دي بروبليم لا مور تاع لو كوفور تاع الكارتيي، داك الحلاق تاع الدرب مات، كاين دي زيفينمون لا صافي افيك زينب، ولكن هادشي كامل سكوندي. يعني هنا الحياة تاعو متوازنة تاع سيدي محمد، يعني كيبقاو لينا لو بروبليم فين كاين شابيتر 9 و 10 11 يعني عندنا في لي 4 ديرنيي شابيتر. الوغ لومبلان دو سيت ايتاب ترادوي لا فيليسيتي. لا فيليسيتي هو لو بونور، هي كتبت انا هي لو بونور ماشي لا فيليسيتاسيون. لا فيليسيتي هو لو بونور، يعني سيدي محمد il dans un état de bonheur, il était heureux dans laquelle بين لو بيون فوالا سيدي محمد كان عايش فواحد السعادة وفواحد الطمأنينة، لأن تو فا بيان دون سا في. يعني كيمشي يقرا في المسجد تو فا بيان، mais y a pas assez de problème. D'ailleurs, il est plongé dans un monde merveilleux وهو عايش في هذا الموند merveilleux خيالي، في merveilleux في l'imagination fantastique on peut dire, parce qu'il vit avec ces objets de la boîte à merveilles، عايش مع دوك لي زوبجي اللي في لا boîte à merveilles تاعو بخير. الوغ هنا غادي يجي ليليمون بيرتورباتور اللي هو العنصر اللي غادي يخسر هذا التوازن، اللي غادي يخسر التوازن اللي كاين في لا سيتوياسيون انيسيال. يعني يا بلو ديكيليبر، يعني بيرتوربي. لا بيرتوربي يعني ترون الحياه تاعو. شنو يرون هاد الحياه تاعو اللي كانت اوغوز؟ سو كي تروبل سيت فيليسيتي شرحنا هي لو بونور، سي لا روين دو بير. هادو غادي نكتبوها وحفظوها، هادي لا روين دو بير، لا فايت يعني الى رويني، يعني با غادي يدير فايت، غادي يمشيو ليه الفلوس اللي عنده، ما يبقى عنده حتى ريال. كي بيردي سون كابيتال، في اتونسيون كابيتال كتكتب سون الا ولا تكتب كتولي العاصمه. هنا كابيتال هو راس المال، كابيتاليزم كنسمو كابيتاليزم الراسماليه. كابيتال هو لارجون. الوغ la ruine du père qui a perdu son capital, l'argent qu'il portait sur lui est tombé quelque part dans un souq. الوغ الفلوس اللي كان هاز طاحت ليه في السوق. الوغ هذا هو العنصر اللي غادي يخسر ديك السعاده وداك
ترونكيل داك الكالم اللي كان في لا سيتوياسيون انيسيال هو الاب غادي يطيحوا ليه فلوس تاعو يعني مبقى عنده ريال. الوغ هنا يجيو عندنا من بعد لي بيريبيسي. شنو هما لي بيريبيسي؟ بيريبيسي هما الاحداث اللي كيتبعوا لي مون بيرتورباتور وكيعاونونا باش نلقاو الحل اللي كيوصلونا للحل يعني الاحداث ولي زيفينمون اللي كيوقعوا في القصه باش نلقاو الحل لهذاك المشكل اللي هو لي مون بيرتورباتور. الوغ شنو هما الاحداث؟ هو لو فواياج دو بير على كومباني. الوغ معلم عبد السلام il va décider de voyager à la campagne de quitter sa famille pendant un mois. عقلوا عليه غادي يخلي الاسره تاعو لمده شهر غادي يمشي يخدم في النواحي تاع فاس كوم مواسونور. غادي نكتب هنا مواسونور يعني يخدم في الحصاد يعني حصاد حيت ديك الساعه وقيت الحصاد يخدم في الحصاد لمده شهر باش يجمع الفلوس باش يقدر يحل المحل تاعو. قلنا هو الطرافاي تاعو سي كوا سي تيسرون. الوغ عليا كنقول لكم اللي شافش لي فيديو الاولين يشوفهم سي اوبليغاتوار يعني خياط يعني خاصو الفلوس باش يشري السلعه يدوزها. الوغ عليا غادي يمشي يخدم. الوغ الفواياج دو بير على كومبان في اتونسيون كومبان كتكتب حيت الغالبيه يكتبها بو خطا شائع. الوغ il existe le travail pénible فين غادي يخدم واحد الخدمه صعيبه اللي هي مواسون حصاد afin de pouvoir amasser de l'argent باش يقدر يجمع الفلوس nécessaire pour établir son atelier يعني الفلوس الضروريه باش يقدر يعاود يحل لاطولي تاعو اللي هي الورشه تاعو تاعت كومون ديريج تاعت الخياطه بيان سور. الوغ chapitre 8 9 10 et 11. الوغ لو كونجي اكوردي او بيونفون كي نو فا بلو ليكول كورانيك. الوغ سيدي محمد مبقاش يمشي ليكول كورانيك للمسيد باش او برومييرمون لانه مريض دوزيامون باش يبقى يونس الام تاعو اللي بقات بوحدها. الوغ لا تريستيس دو لا مير كي سورون او موزولي كونسيت لي فويون. الوغ لا مير ملي طرا المشكل اللي هي زبيده اللي دوفني تريست ولات حزينه وكلت كتمشي لي موزولي. لي موزولي هما الاولياء والاضرحه لي فويون كتشوف لي فويون بحال فويون العرافين هادشي فنشوفو بالا سويت العرافه والشوافه كومون بادير يعني هنا لو تيم دو لا سوبرستيسيون الشعوذه. عقلوا عليها لو تيم دو لا سوبرستيسيون اللي هي الشعوذه. الوغ بالا سويت اون فوا لو دينومون. شنو هو لو دينومون؟ يعني لا سيتياسيون اون فادير افون فينال. الوغ لو دينومون هو لو روتور دو بير يعني الرجوع تاع الاب يعني هذا المشكل اللي كان اللي مبقى يعني الاب تاعو طاحوا ليه فلوس سافر القريه خدم في الحصاد لمده شهر يعني لو دينومون النهايه العوده تاع الاب. هاد العوده تاع الاب عطاتنا لا سيتياسيون فينال الوضعيه النهائيه. شنو عندنا في هاد الوضعيه النهائيه؟ لو روتور دو ليكيليبر اللي كان في لا سيتياسيون انيسيال يعني عوده التوازن لو بونور السعاده تاع لا فامي. لا ريوفيرتور اعاده فتح لا اوفرير دو نوفو لا ريوفيرتور دو لا بواط ميرفي بار سيدي محمد. الوغ سيدي محمد عاود حل لا بواط ميرفي تاعو وكان اوغ فرحان ملي ان الاب تاعو رجع لان الاب في الثقافه المغربيه العربيه سي فولي الشينو في الثقافه عندنا كيرمز التوازن هو اللي كيخدم هو اللي كيصرف هو اللي كيعطي الامن والسلم للاسره سورتو كنهضروا على تاريخ الاحداث تاع القصه 1921 هذيك الساعه المراه ما تقدرش تخدم يعني اوبليغاتوار الراجل هو اللي كيخدم هو اللي كيصرف يعني بالنسبه لهم العوده تاع الاب عوده تاع ليكيليبر لا بي وبزاف د الحوايج اللي سامبوليزي لو بير. الوغ لا ريوفيرتور دو لا بواط ميرفي بار سيدي محمد الوغ هنايا الي ريشتي سول هاد سيدي محمد l'histoire de la boîte à merveilles commence par la solitude et se termine par la solitude. L'histoire, alors je vais l'écrire ici. Alors l'histoire commence par la solitude et se termine par la solitude. يعني القصه تاع البطل هذه كتبدا بالوحده تاع سيدي محمد وكتسالي بها يعني رغم ان باه رجع في الاخر بقى وحيد سيدي محمد اللي ريستي سول. الوغ هذه الشيء ما غادي في باغ ناسيون فوا لي زيفينمون اسونسييل اللي غادي يعاونوكم في لا سيتياسيون دو باساج في لا فيديو بروشين اي بروني دي نوت. اللي عندنا شي سؤال ولا شي حاجه ما فهمناش شي استفسار يحطها في كومونتير وغادي نحاول نجاوب على لي كومونتير. Et on se verra dans une prochaine vidéo et à bientôt chers élèves.